اقوى تحدي بالعالم، اقوى تحدي بالعالم، تحدي الاكل. يلا افوزن عليك مريمة. وشلون تفوزين علي؟ هلا افوزن عليك ام الوسخ، انا اقوى وحدة بالاكل. اختنقت بالي، اختنقت. هاي شلون جاي تاكلين بسرعة؟ شعليك شعليك سر. شلون سر وليك؟ احكي، اكيد غشاشة. لا ما جاي اغشن. يلا بالله حفوزن عليك. اخ لا لا لا، راح اسوي. يلا ما استسلم. ولا نشوف شو راح تستسلمين. ولا ما استسلم، لو اموت ما استسلم. يلا بالله شوفينا مهاراتك ام الوسخ، انت ام الوسخ لا تغلطين. بالله شوفينا، يلا ما تقدرين تفوزين. هاي شوفي كل ما تاكلين تختنقين. ولا الا فوزن عليك، انا اعلمك شلون يعني تفوزين علي. انا امهر وحده بالاكل، اكل صوصج واكل اي شيء. يلا بالله اسوي اكل لك هذا لحم كلاب. يما منين جايبته؟ من لحم الحجي. فزت عليك.